عندنا معانا الاستاذ رضا انجليزي الجنسيه، جاي لنا من انجلترا يعمل عمليه تشخير. استاذ رضا، welcome in Egypt. Thank you. What's the problem? And why you leave all the world, especially UK? And you came here? UK was they couldn't find the problem. I was waiting for a very long time, trying to find the issue. Couldn't find the problem, so we found this place and we came here, and you found the issue straight away. Is there no any snoring doctors or sleep apnea doctors in UK? The ones that the specialists that they say they were. No specialist? They said they were specialists. They said there was no problem. أنا هسألك سؤال، أنت ليه سبت الدنيا كلها واخترت المكان ده؟ اختار لسببين. بكل صراحة وبكل أمان، احنا عملنا العملية من 10 أيام. نعم. وشايلين الدعامة دلوقتي. نعم. قول لي هذه التجربة اللي في 10 أيام. هناك سببين أساسيين. السبب الأول السمعة اللي تتمتع بها هذا المكان وشخصيتك دكتور هشام إبراهيم في هذا المجال، يعني أنت متمكن ومحترف. أنا أقدر أقول عليك دكتور محترف، لأن دقائق الأمور حاسب لها حساب، وهذا ما لاحظته أثناء الدخول، من أول دخولي إلى العملية. الشيء الثاني التعامل الإنساني الصادق. ثلاثة، ما عندك شيء اسمه يعني انه مصلحة، يعني مو التاجر في موضوع الطب. بس انت كنت ما تعرفش الكلام ده كله قبل ما تجيلي. لا، ايه اللي خلاك تجيلي؟ يعني نعم، أنا شفت اعلانات وشفت عروض ودرست الموضوع زين، يعني هاي مو رأس جيتك. أنا بعد ما جمعت معلومات وبعد ما شفت إمكانياتك وبعد ما شفت جماعتنا بالخليج وبر الخليج، يعني الإقدام عليك يقدم عليك بكل ثقة. يعني اللي وجدته عندنا طلع زي ما أنت كنت متخيل؟ والله يعني حقيقة ما كنت أتخيل بهذه الحرفية. أنا قلت لك أطلق عليك كلمة محترف. النهارده النجاح بتاعنا من خارج مصر، من بلد الحقيقة أنا نفسي أروحها بصراحة. نفسي أروح المغرب وأتفرج على يعني جبال المغرب، وأتفرج على الدار البيضاء والكلام الجميل وأكادير ومراكش. الحقيقة نفسي أروح المغرب. فيعني أنا بسعد جدا بأهل المغرب لما يجونا، وخاصة بقى لما يبقى حد عامل عندنا عملية شخير وجاي لي مخصوص، ويعني بيبقى عندي الحقيقة يعني معزة خاصة كده. معانا الأستاذة حفيظة من المغرب. لين وصلت الدكتور هشام يسعده ربي. اشمعنى اخترتيني؟ لا أنا مو مسألة، أنا دخلت، أنا لا رسلني أحد ولا أي. كويس. دخلت لقاءات، دخلت على مرضى، دخلت على أشياء الكل يمدح فيه، ممكن ما شاء الله 100%. تمام. جيت كشفت أول يوم، قال لي عندك 1 2 3، وهو اللي كسر في الخشم ولوز وارتخاء في العضلات الحلق. تمام. والحمد لله، وعلى طول قررت العملية، وثاني يوم عملت العملية. كويس. والحمد لله اليوم أنا لي 16 يوم. كويس. مش عملت العملية. مسافرة امتى؟ مسافرة بكرة إن شاء الله. تمام. كله تمام الحمد لله. شكرا يا دكتور حبيبي نورتنا. انت منين يا استاذ عبد العظيم؟ من لبنان. جاي من لبنان. مسافر امتى؟ ان شاء الله النهارده ماشي. يعني جاي 4 ايام، عملت العمليه من 4 ايام ومسافر النهارده؟ نعم الحمد لله. انا مطمن عليك. اشمعنى احنا؟ سؤال سهل جدا. مش معنى حضرتك، لان حضرتك بصراحه رقم 1 على مستوى مصر، دي شهاده لله. ربنا يكرمك. شرفك برضه. الله يخليك يا دكتور. شرفك ان انا من على من خلال البحث والمتابعه. من خلال البحث والمتابعه والتدقيق لقيت حضرتك رقم 1. تمام.